السلام عليكم. جبت لكم اليوم وصفة شابة كاع الناس يبغوها كبار وصغار، طاكوس بطريقة مختلفة. جبت لكم حتى العجين تاعه كيفاش نخدموه، الخبز تاعه يجي شباب وطري وخير من تاع برا هذاك اللي يجي إلاستيكي. بسم الله نبديو مع الوصفة. جبت كاس كبير ونص تاع الفرينة، معلقة لحظة، معلقة كبيرة لحظة، معلقة كبيرة سكر، معلقة صغيرة ملح، واحد 3 معالق تاع الزيت، معلقة صغيرة خمارة تاع العجين، وعلى راس المعلقة خمارة تاع الكاطو. هذا ما كان. نخلطوهم غاية الغاية ونبقاو نزيدو في الماء دافي حتى تنطمنا. نديروها شوية قاصحة العجينة، ما نديروهاش طرية بزاف، نعجنوها غاية الغاية كما راكم تشوفوا. عجنتها ماشي حتى نعياو، غير نطموها حز 2 دقائق ولا وحنا نعجنو، ونديرها في sachet ونخليها تريح حر ربع ساعة ولا 20 minutes، ونعاود نولي نقسمها des boules. في هذا الوقت العجينة راها تريح. نجيب نص صدر دجاج نقطعه كما راكم تشوفوا des morceaux، نحرج عليه نديرو له التفاوه ولا الفلفل الكحل، شوية كمون، شوية سكنجبير، شوية كركم، توابل الدجاج هادو ينباعوا تمشيو عند العشاب تشريوهم، توابل تاع الدجاج، شوية ملح، ودرت نص معلقه تاع la moutarde. جبت الثوم هنا نربيها، غير حسني فتح الثوم ربيوها في الدق، ونزيدو شوية تاع الزيت، غير 2 معالق تاع الزيت. هذا مكان. نغلفوه ونخليوه في الفريجيدير يريح au moins يشرب هاد التتبيله حنا نص ساعة باش هذا نقليوه. ها هو هذا غلفته بال papier film ودرته في الفريجيدير. نجيب العجين تاعي بعد ما ارتاح، ندير صينية صغيرة ندير فيها الفرينة ونبدي نقسم des boules. دوك يتقسموا معاكم facilement، ما يلصق في اليدين ما والو. هاهما هادو نخليهم يريحوا 10 دقائق. بعد ما ريحوا شوية 10 دقائق ندير الفرينة ونبدي نحل فيهم، نحلهم بشكل دائري. ديروهم ما كبار ما صغار، ديروهم moyen. نأكد لكم بلي هاد العجينة خير من تاع برا بزاف. تاع برا ما تعجبناش parce que تجي كيما l'élastique، ما بصح هادي تجي طرية وبنينه وما فيهاش المواد الحافظة bien sûr. C'est bon. نسخن الطاجين ونبدي نطيب كل وحده اللي نخدمها نطيبها. طاجين ما ديروا فيه لا زيت لا والو، كما راه سخون حطوه فيه والغاز يكون مزيد، زيدوا له وطيبوه في الساعة يطيب. تحطوها 2 secondes تقلبوها عاود 2 secondes وهي طابت. هي دي بدات دير هذوك تتبوق، هاي دي بدات تنتفخ. C'est bon. كي نقلبها غير شوية ونحيها. نكون موجده sachet فيها طرشونه كبيرة ولا زربيته كبيرة، نحطها في ديك الزربيته ونغطيها بها ونبلع ال sachet باش يقعدوا لي طريين كما راكم تشوفوا. هاي حطيتها في الطرشونه وبلعت الطرشونه، عاود نبلع ال sachet باش تقعد طرية. هاي الزوجة بنفس الطريقة نطيبها. وحنا وجدنا خبز الطاكوس. نديرو شوية زيت في المقله، نقليو هذاك الدجاج غاية الغاية، نزيدو للغاز باش ما يطلقناش الماء نتاعه، ونقليوه غاية الغاية. تبغيو ديروا فيها الدجاج yaourt nature ديرو، يجي تاني شباب ال yaourt nature. ها هو بعد ما طاب نجيب الحليب، فنجان تاع الحليب ندير فيه معلقه تاع الفرينة ونزيده لهذاك الدجاج. هاد la sauce انا معتمدتها بنينه بزاف، ونزيد لها الفرماج، الفرماج غير كترو. انا هذه هي طريقتي تاع الطاكوس. كاين اللي يخلي الفرماج حتى يطليه في الخبز ويعاود يحط الدجاج ويدير les sauces. انا هذه هي طريقتي، يجيني الدجاج طري ومعمر بهذيك la sauce، معمر بالفرماج، يجي بنين. سيوه، زدت غير شوية تفاوه شوية ملح غير على حسب الحليب. هذا ما كان. هيا دي صايع قادت، c'est bon. نطفي عليها ونبدي نخدم، تبرد شوية نبدي نخدم. هذا الخبز النتيجة تاعه كيما ديروا له يجي ما يتقسم ما يتقطع ما والو. هذا الخبز يجي شباب. سيوه، درت المايونيز، ديروا les sauces اللي تبغوهم، sauce algérienne ولا. درت شوية كاتشاب، وهذاك الدجاج بعد ما برد ندير شوية. انا ما درتش les frites، تبغوا ديروا فيه les frites ديروا فيه les frites. انا بغيت طاكوس غير بالدجاج، خطرات نديرها ب les frites، خطرات نديرها هكذا. ها هو هذا الشكل الاول درته لكم المعتاد، ودرت شكل واحد اخر. نقسم الحبة على زوج وندير غير في الوسط. هكذا كما راكم تشوفوا، ونطوي على شكل مثلث. هذا الشكل شباب. ها هما دوك يحمروا، نبقى نقلبهم في الطاجين حتى يطيبوا. اللي عنده panineuse ديرها في panineuse. ها هما دو جاو شابين شكلا ومذاقا، نتمنى تجربوهم.